السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم، يا رب تكونوا بخير دايما. أسأل الله لي ولكم السعادة في الدنيا والآخرة، اللهم آمين يا رب العالمين. إن شاء الله منظرنا النهاردة هنستمتع بيه مع بعض، منظر جميل ومنظر فيه واقعية، وهو متاخد من منظر حقيقي في الحقيقة، متصور من عندي في مزرعة من مزارع البلد، واتجسم بهذه الطريقة التي سنراها مع بعض إن شاء الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. لا علم لنا يا ربنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. صل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الآن زي ما احنا شايفين بحدد الأماكن اللي هيكون فيها خضرة على الأرض. ده هيكون زي جرن كده بعشوائيته. والجزئية اللي أنا شغال فيها حاليا دي هيكون شوية جش قديم منحكش كده بجانب الغرفة اللي هناك دي. وبعد ما حددنا الأماكن نبدأ. ده خط الأفق هيكون باين في الجزئية الصغيرة دي بس. نبدأ في وضع الألوان. اللون اللي أنا شغال بيه ده لون زيتي، هندي بيه مبدئيا كده أماكن الأشجار. يلا نشوف اللون ده معمول إزاي. يلا بينا. شعرة أزرق خفيفة مع شعرة أحمر مع لمسة صغيرة من اللون الأصفر هيدينا الزيت الغامق اللي احنا شغالين بيه ده. ندي مبدئيا لون الأماكن اللي هيكون فيها الخضرة كلها باللون الزيتي ده. طبعا زي ما قلنا احنا شغالين من صورة. كل الأماكن اللي فيها ظلال والخضرة بكثافة بنعملها الأول زي ما احنا شايفين، ضربات متناثرة زي ما احنا شايفين، ونفاجئ الآخر إنها شكلت منظر يمكن من أروع المناظر اللي احنا رسمناها. أهو اللون يبدو أسمر لكن هو مش أسمر، هو زيتي غامق شوية. أما الجزئية اللي في الوسط دي هنجيلها دلوقتي، هي اللون الشجر فيها مد البني شوية. نشوف البني بيتعامل إزاي. أحمر وشعرة أصفر هيديك برتقالي، تاخد شعرة أزرق يبدأ يديك البني، واحدة واحدة بتشعر من الأزرق، واحدة واحدة لحد ما يديك البني، واحدة واحدة كمان أهو يديك البني. أدا اللون البني كده بني. وبندي الجزئية دي باللون البني أهو، علشان لسه طبعا هنحط ملامح بعد ما نخلص الظلال المبدئية. ظلال كل لون، يعني اللون الأخضر بنحط ظلاله، واللون الأعشاب حتى اللي تحت ده زودت الخضار فيه شوية. لو تلاحظ اللون خليته إيه أخضر شوية، لأن الأعشاب اللي تحت دي خضارها زاهي شوية عن خضار الأشجار. كل الأماكن اللي في الجرن فيها خضرة بحطها بقى استسلاء باللون الغامق بتاعها اهو، علشان بعد كده هنضرب عليه بضربات أخضر فاتح فتبدو كأنها أعشاب حقيقية. وننتقل بعد كده للمساحة الخضراء اللي هي باينة في الأفق دي. شفت اللون الأخضر ده؟ تعال نشوفه الأخضر ده بيتعامل إزاي. الأخضر بيتعمل أزرق مع أصفر هيدينا الأخضر هكذا، أصفر وأزرق هيدينا الأخضر. نزود ادانا الدرجة دي هكذا. وهنشوف مع بعض بعد ما ندي الدرجة الفتحة دي هندي من هنا الغامق ده اهو، يا دوبك هنزود ازرق بس على الاخضر بتاعنا ادانا الاخضر الغامق، وغامق من يم هنا، والجرايب مع البعيد ندمجهم مع بعض ولسه نحط عليهم ملامح تانية. ده مبدئي. ونبدأ نرسم، ندي الخضرة البعيدة اللي في الأفق البعيدة دي بلون رصاصي مدي الخضر. نشوف اللون ده برضو بيتعمل ازاي. أبيض عليه شعرة أزرق هيدينا السماوي أو اللبني، على شعرة أحمر خد لي الموف شوية، زود الأزرق شوية أهو،
مع شعرة أصفر أبيض. ده مع شعرة أصفر هيديك الرصاصي اللي فيه الخضار ده، اللي إيه، زود الأحمر شوية عشان يديك اللون الضبابي. أدا اللون الخضرة البعيدة بالشكل ده. عايزين رصاصي على الأخضر ماشي، رصاصي على الموف ماشي، رصاصي على الأحمر شوية ماشي، زي ما احنا عايزين. زي ما هنشوف في الرصاصيات هندرب معاكم رصاصيات تانية. أدا لون الخضرة اهي، هنعملها بسرعة رصاصي واخد للأخضر. وبعد كده السما، يلا نشوف لون السما ده بيتعمل ازاي. أبيض وعليه شعرة أزرق وشعرة أحمر علشان يديك يعني مدي للرصاص شوية، لكن الأحمر ده طلع زيادة شوية ما يهمش، هناخد من الخليط نفسه ونحط أزرق وأبيض تاني أهو. أدا الأبيض، أدا يعني لون السما بتاع، نحط شعرة أزرق عليه كمان. أدا لون السما بتاعنا اللي احنا هنشتغل بيه، أزرق شوية أهو. ده لون السما هكذا. نبدأ نحط لون السما في الأماكن الفاضية اللي احنا سبناها، ونحدد بالسما زي ما احنا عايزين. وحتى الكتل اللي احنا عملناها باللون الزيتي دي، ده المساحات اللي احنا عملناها باللون الزيتي، ممكن اخد منها بعض البؤر اللي السما باينة من خلالها هكذا. الأجزاء دي كأن السما باينة من بين الأشجار. لسه لما نحط سيقان الأشجار ونعمل ملامح الأوراق هتبان كأن السما باينة من بين الإيه، من بين الأوراق دي بالشكل ده. زي ما قلنا احنا هنرسم النهاردة بشكل مختلف، ولكن بالشكل ده أريح من إننا كنا ندي السما كلها ونرجع ندي الأشجار عليها. لا، بالشكل ده نحط الملامح اللي احنا عايزينها. بدأنا نشتغل ندي بعض الملامح في الأشجار اهوت قبل ما ندي السيقان وبتاعة الأشجار. خد بالك بالضربات دي بنحط في كل جزئية ألوانها. لا، في فجأة هتلاقي المنظر بان معاك وملامح المنظر بانت معاك. طبعا الشجر بدرجات الأخضر المختلفة، كل شجرة لها يعني إيه درجة أخضر مختلفة، زي ما احنا شايفين مع بعض كده. اللون الرصاصي ده دربناه مع بعض، وطبعا اللون الزيتي ده دربناه مع بعض، أصفر وأخضر، بس هنحط عليه شعرة أحمر عشان يديك اللون الزيتي اللي احنا شغالين بيه ده. وادي بعض سيقان الأشجار هكذا علشان نعمل أوراق الأشجار اللي هي الأوراق الخيوط الرفيعة زي الشعر كده. ده نوع من الشجر عندنا هنا. زي ما قلنا المنظر ده صورة واقعية من البلد، من عندي من هنا. يعني أحد الفنانين صور الصورة دي وحب إن أنا أرسمها. يعني الفنان إسماعيل شتا هو اللي صور الصورة دي وقال يا ريت نرسمها، فأنا تلبية لطلبه يعني رسمنا المنظر ده باللون الأخضر. بنبدأ نحط ملامح الشجر اللي احنا أسسنا له هكذا. ولكن الجزئية الغامقة دي هنسيبها غامقة، بل هنغمقها أكتر بعد ما ندي سيقان الأشجار، لأنها مكان يعني ضلمة أصلا متخلل وفيه ظلال شديدة جدا، لدرجة إن هو مدينا اللون الضلمة اللي احنا شايفينه ده. هيبان طبعا مع بعض واحنا بنحط الملامح. الآن الأوراق اللي احنا أسسنا لها باللون الغامق بنحط عليها ملامحها باللون الفاتح، أخضر فاتح مناسب لل لل للأوراق يعني اللي أنا شغال بيها. وهنا غرفة صغيرة كده مبنية بالطوب الأبيض ومحطوط عليها مشمع من فوق كده، حتت مشمع أزرق كده مع مشمع أبيض.
دي الواقعية الموجودة قدامنا فعلا في الصورة، فاحنا برضو هنحاكي هذه الطبيعة. وجنب الغرفة دي شوية جش قدام، جش محطوط قديم كده. الجش ده معمول باللون اللي هو السيموني مع اللون الأصفر. نشوف الألوان دي واحنا بندربها، نشوفها. اللون الأصفر أساسي مع شعرة أبيض، لازم الأحمر يخش. نزود نفتح شوية، ولازم الأزرق برضو يخش عشان يحول لك اللون لإيه، طحيني كده. يعني بتاخد الدرجات، لازم يزيد شعرة أحمر كمان على الدرجة دي مع الأصفر، ونشعر بالأحمر برضو تاني. يعني نهدي اللون الأصفر شوية بالأحمر شوية. يعني هو ده لون الجش الفاتح. طبعا درجات كتيرة جدا، أهم شيء تكون عارف أساس اللون بيطلع من إيه. أساس اللون بيطلع من إيه. وبعد كده بتزود أزرق شوية أحمر شوية، ده حسب الدرجة اللي أنت شايفها قدامك. هتلاقي نفسك رايح على اللون اللي أنت عايزه. بس زي ما قلنا أهم شيء تبقى عارف أساس اللون من إيه. يعني الأخضر أصفر وأزرق. طبعا زودت أصفر شوية يديك أخضر. أخضر مصفر شوية، زودت أزرق يديك مزرق شوية، تحط أحمر يقلب على الزيتي. أهم شيء أساس اللون. بنفسجي أحمر وأزرق، تحط عليه أبيض وتشعر، تزود أحمر شوية، تزود أزرق شوية. فهي أهم شيء تبقى عارف أساس اللون. القش اللي قدامنا ده درجات كتيرة أهي. الإضاءة بتلعب دورها. القش القديم، القش المتعص شوية، متبهدل شوية. فالدرجات دي بتختلف بقى، انت بتشوفها. اهم شيء تكون عارف اساس اللون ايه. وبعد كده بتزود الدرجات اللي انت عايزها. يعني القش اللي احنا عاملينه ده من فوق مديك الدرجة الايه، الطحيني شوية، زودنا الاحمر شوية على الايه والازرق، فاداك الطحيني ده. شفت اللون الرصاصي؟ هنبدأ ندي الأرضية. الأرضية ممتزجة باللون الرصاصي واللون السيموني، إضاءات الشمس مع لون الأرضية نفسه. وكل ما بنيجي في اليم الظل بنزود الرصاصي شوية، ولكن الرصاصي اللي هو مايل للحمار شوية، للبنية شوية. الرصاصي المايل للسيموني ده لما بيبقى مايل للإضاءة. أما كل ما رحنا ليم الظل الرصاصي بيرجع لأصله، الرصاصي اللي هو عاطي للموف شوية، والرصاصي اللي عاطي للزرقة شوية، رصاصي يعني في ترابي كده. نشوف الرصاصي ده بيتعمل ازاي بدرجته. طبعا أبيض وأزرق أساسي، وبعد كده نشعر بالأحمر عليه، لكن الأحمر زاد مني، زود الأزرق والأبيض تاني. اداك رصاصي اهوت، لان الفرشه كان فيها اصفر اصلا. نزود الاصفر شويه هيديك الرصاصي بتاعنا اهو. ادي الرصاصي، طبعا درجات كتيره. زي ما قلنا رصاصي مدي الاحمر شويه، رصاصي مدي الاخضر شويه، رصاصي مدي للموف زياده. الرصاصيات دي اسره كبيره خالص، من اهم الاسر، اسره الرصاصي. طبعا الالوان انا يعني مقسمها الاسر: أسرة البنيات، وأسرة الأخضرات، وأسرة الرصاصيات. ودول أهم 3 أسر في الحقيقة. واتكلمنا عن الكلام ده باستفاضة في فيديو دايرة الألوان. ونرجع تاني لمنظرنا. أدا الأرضية هي الأرضية دي ما انتهتش على فكرة. الأرضية دي لسه هيكون فيها شغل وملامح كتيرة، ولكن خلونا نرجع نروح للحتة اللي على اليمين دي. الحتة دي فيها زي كوم حطب كده وخشب قديم محطوط على بعضه. وجش برضو كده متناثر حواليها. شوفوا لاحظوا معايا ازاي بندي ملامح الحطب ده والعفش ده. وزي ما تعودنا مع بعض
قبل كده ان احنا بندي اللون المبدئي لكل عنصر، اما الملامح بنحطها واحدة واحدة الاخر بعد ما الالوان تشد شوية. هذا الخضرة اللي احنا حطينا اساسها من شوية بنبين اهو. هنجرب الكاميرا ان شاء الله عليها في الملامح المهمة، نشوف بنحطها ازاي وازاي بنحرك الفرشة وازاي بتكون وضعية الفرشة واحنا بندي الملامح. كوم الحطب ده هنرجع له تاني ندي ملامحه. الارضية دي هنرجع لها تاني. الاشجار اللي احنا عملناها دي ما انتهتش طبعا، حتى المساحة الخضرية اللي في الافق دي، حتى السماء ومتخللات الاشجار، كل ده هنرجع له واحدة واحدة واحنا بنعمل ملامحه. حتى الجش اللي هو جنب الغرفة اللي هناك هنعمل ملامح. شفت، رجعنا للكتلة الخضرية ندي لها بعض الملامح، وهكذا بنطوف واحدة واحدة على هذه العناصر. ندي ملامحها كل عنصر ونسيبه ونروح للعنصر اللي بعده لحد ما تظهر الملامح لنا مرضية إلى حد ما، أو يعني لحد ما نجيب آخرنا. احنا معانا صورة بنشتغل منها، الحتة الفاتحة بنحطها، الحتة الغامقة بنحطها. حتى الغرفة رجعنا لها تاني اهوت علشان ندي ضربات كأنها الطوب تبدو على بعضها كده كأنه الطوب اللي هي مبنية منه. شوف، حط الغامق ونرجع نحط الفاتح، وهي دي الفلسفة بتاعتنا، وهو ده شغلنا اللي هو بنكرره في كل مرة. أسأل الله لي ولكم التيسير والسداد. ظهر الطوب إلى حد ما بالضربات العرضية اللي احنا عملناها دي. وننتقل بعد كده للمشمع اللي فوق الغرفة دي، مشمع قديم متني يمين وشمال ومتطبق. حتة مشمع زرقاء وفوقها حتة بيضة صغيرة كده. ادينا تلاحظ جسر الظل بين المشمع والغرفة الأول، وبعد كده حطينا المشمع باللون اللي هو البترولي أو الأزرق الباهت مطرح الشمس، وادي حتة تانية باللون الأبيض أهو مرمية عليها بالشكل ده. زي ما قلنا احنا بنبص من الصورة وبنحط الملامح اللي احنا شايفينها قدامنا. الحتة دي بنزود الكتلة الشجرية شوية، ونرجع نزود برضو الإضاءة بتاعة المتخللات بتاعة السماء من بين الأوراق وبعضها. شفت، بتبينها اهو، لسه هتضرب عليها ضربات خفيفة كده بعيدان الشجر وأوراق الشجر معدية قطع الإضاءة دي، فتديك الواقعية اللي احنا شايفينها دي. وبعض الملامح زي الجش كده والعفش اللي هو في الجرن نفسه. طبعا الجرن احنا عملنا الأرضية وقلنا هنرجع لها تاني، وبنطوف على العناصر. هنحط لسه عيدان الجش هنا وهناك، وهجرب لكم من الملامح المهمة إن شاء الله. وادي الشجر، الجزئية دي فيها الشجر مدي للبنية شوية، زي ما تقول الورق بتاعها ناشف شوية.
أو كده، أو معرض للإضاءة إلى حد ما. الإضاءة طبعا من ورانا، الإضاءة من ورانا على يدك الشمال كده، الإضاءة جاية من الشمال ولكن من ورايا وأنا شغال برسم دلوقتي. تخيل الإضاءة ورايا، فالظلال رامية اليم هناك، رامية اليم هناك واليم اليمين شوية. حتى تلاحظ حتى جدار الغرفة من يم اليمين مظلل شوية. شفت ثقل الأشجار؟ ادينا مبدئيا ثقل الأشجار. أما من فوق فهي في الظل، وبعض العيدان اللي قطع هنا وهنا بسرعة يعني بلمسات خفيفة بانت معاك الأشجار. لسه طبعا هنظهر السيقان دي شوية، وهنظهر التظليل اللي بين السيقان وبعضها شوية. تابع معايا وشوف. الأماكن العميقة اللي فيها ظل قدامنا بنزودها تاني، مفيش مشاكل. والمتخللات العميقة والفروع اللي باينة، وقطع إضاءة السماء والفضاء واحدة واحدة. شفت المتخللات بزودها ظل اهو. دي مش السيقان، لا، دي المتخللات باللون الغامق. اما السيقان اللي انا حددت او يعني بدايتها باللون الفاتح، ولسه هكملها دلوقتي معاكم ان شاء الله. بنطوف على العناصر واحدة واحدة، بندي ملامح. اماكن المظللة بنزودها ظل شوية. شوف السيقان هنعملها ازاي. ادي السيقان اهي، ولكن وهي طالعة اليم فوق بقت في الظل، فانا محافظ على الظل من يم فوق، والفاتح من تحت على الجذع من تحت اللي باين. والإضاءة زي ما قلنا، الإضاءة من ورا، من ورانا من يم الشمال شوية. فأدى السيقان بتاعت الأشجار بانت. نبدأ نبين الجش بقى والعفش اللي تحت. وزي ما وعدتكم هجرب لكم الكاميرا في الملامح المهمة، تشوف هي بتتعامل ازاي، وازاي وضعية الفرشة. شفت الخضرة الخفيفة على اللون اللي أنا حطيته بالراحة كده بعرض الفرشة، بتدي أطراف المساحة الخضرية دي وكأنها الأعشاب، وكأنها الأوراق بتاعت النباتات الصغيرة دي. وأدى العفش العشوائي اللي في الجرن بتاعنا والمساحة الفاضية، عفش عشوائي طالع يمين وشمال هكذا. هي دي الملامح اللي احنا بنتكلم عليها، باللون البني الفاتح، حمصي العسلي الفاتح، واللون الرصاصي. نبدأ نحط الملامح. طبعا الإضاءة من يم هنا، من يم الشمال من ورانا، فالمساحة تحت الأوراق مفيش أي ظل، لأن الشمس من هنا أصلا. الظل إنما هو هناك، احنا مش شايفين ظلها، اليم هناك. ولكن الإضاءة، كل الإضاءة هنا يمنا هنا، لأن الشمس من يمنا. وطبعا تعتبر يعني الظهر، الشمس تعتبر الظهر في كبد السماء، فما فيش ظلال واضحة الحقيقة. منظر مضيء مشرق، من المناظر المريحة بصراحة. شفت الملامح اللي على الأرض، حتت عالية وحتت واطية، والتراب والجش اللي لازق في الأرض، والحصو والعيدان المرمية يمين وشمال. جرن في مزرعة فيه الأشياء العشوائية دي. نرجع لكومة الحطب اللي على اليمين، ندي شوية يعني بعض العيدان، ونرجع للأرض ندي فيها بعض الحتت الفاتحة وندمجها مع بعضها تاني، مش هنسيبها كده اهو. بانت معانا الأرضية. بالفرشة الرفيعة ندي بعض العيدان.
شوف الجش البعيد ده الأول. هجرب لك الكاميرا تشوف الجش وهو بيتعمل. هذا الجش شوية طالعين وشوية يمين وشمال وشوية شمال. جش قديم، والحبة اللي فوق الشمس مبهتاهم، واللي تحت الصفار بتاع الجش القديم فيها اهو. وبعض الحفر في الجش ده اللي احنا شايفينه في الصورة قدامنا، بان على بعضه ازاي من بعيد. هذا العيدان اهي رجعنا لها تاني، خشب مرمي على بعضه، فروع شجر، جش مرمي. دي موجودة بالفعل في الحقيقة. شوية عفش متكومين على بعض كده في جنب، بتظهر ملامحهم بالوضع اللي احنا شايفينه ده. هكذا الجش والحاجات دي بتتعمل بالفرشة الرفيعة. أجرب لكم الكاميرا نشوف من قريب بعض الملامح. شفت زي ما حطينا الغامق أدا الفاتح. هكذا بتوضع الملامح بتاعتنا واحدة واحدة. زي ما حطينا الأضواء على الأرض وملامحها كده، نرجع برضو للخضرة. أجرب الكاميرا. أيوة، شفت الفرشة وضعيتها بأطرافها كده، وتعمل بعض الأجزاء باللون الفاتح الأخضر الفاتح شوية، فدتك متخللات وكأنها فعلا أوراق اهي. ولما نبعد بالكاميرا تشوف الأشياء دي وكأنها يعني حقيقة بفضل الله تبارك وتعالى. أكتر أقرب أكتر. شفت الفرشة بتحط فين؟ تحط الأخضر في أماكن معينة، سايب المتخللات، محافظ على المتخللات. وهكذا في الجش اللي ورا، في كل العناصر اللي احنا عاملينها بنعمل الفاتح في اتجاه الضوء بالشكل اللي احنا شفناه ده، علشان أخيرا نعمل الشباك بتاع الغرفة بتاعنا. وبكده ننهي رحلتنا مع بعض النهاردة، على أمل اللقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة. يعني لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.